إليه قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم دعوته لأهل بيته، ولما جهر بالدعوة في قريش كذبوه واتهموه بالباطل وآذوه وحاولوا استمالته بالمال والمنصب. مكث صلى الله عليه وسلم يبلغ رسالته لقوافل الحج القادمة لمكة، وبعد أكثر من عقد من بعثته انشرح صدر جماعة من يثرب فدخلوا في الإسلام. ازداد كيد قريش وأذاها لمحمد صلى الله عليه وسلم وصحبه رضي الله عنهم، فأذن الله لهم بالهجرة من مكة إلى المدينة. وخرج صلى الله عليه وسلم برفقة صاحبه أبي بكر رضي الله عنه في رحلة شاقة محفوفة بالمخاطر، حتى وصلوا المدينة فاستقبله الأنصار بحفاوة. كان أول ما بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة تأسيس المسجد، فبنى مسجد قباء، ثم أمر ببناء المسجد النبوي، ثم كانت المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. بدأ صلى الله عليه وسلم عهدا جديدا لنشر دعوته في جزيرة العرب. لكن كفار مكة كانوا له بالمرصاد، فدخلوا معه في عدة حروب فنصره الله عليهم. بدأ صلى الله عليه وسلم إرسال البعثات والوفود لملوك الروم واليمن وبلاد فارس يدعوهم للإسلام. فتحت مكة فصارت في أيدي المسلمين بلا قتال، وتكرم النبي صلى الله عليه وسلم فعفى عن أهلها. وبعد الفتح توالى دخول القبائل العربية في دين الله أفواجا. أدى النبي صلى الله عليه وسلم الأمانة وبلغ رسالة ربه، وظهر كمال خلقه فكان رحمة للعالمين. رحل النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه قبل رحيله بلغ ما أوحي إليه من ربه قرآنا غضا طريا بين أيدينا، كما ترك إرثا عظيما من السنة تناقلته الأجيال. حينما ولدته مريم ابنة